قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. وبعد، أعزائي المشاهدين، فأهلا ومرحبا بكم في سلسلتنا المتواصلة معكم، سلسلة نجوم الهدى، التي نتحدث فيها عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وما زلنا في حديثنا عن سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه، الفاروق أمير المؤمنين رضي الله عنه وأرضاه. فقد تحدثنا في الحلقة الماضية أحبتي عن صفاته، وأن أعظم صفة من صفاته كانت تتجلى فيه خشيته من الله سبحانه وتعالى. وتحدثنا قبلا عن سياسته في خلافة المسلمين ورعاية أمور المسلمين. واليوم نكمل عن صفاته. قال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوتي في الله، أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه، من الصفات الجلية التي كانت أيضا متجسدة فيه الزهد بالدنيا بما فيها. لنا بذلك قصة يرويها أبو الأشهب. قال: مر عمر رضي الله عنه وأرضاه على مزبلة فاحتبس عندها، أي وقف عندها، فكأن أصحابه الذين كانوا معه تأذوا بها، يعني استاءوا من رائحتها. لماذا يقف أمير المؤمنين قرب مزبلة؟ فقال سيدنا عمر لهم: هذه دنياكم التي تحرصون عليها وتبكون عليها. أراد أن يضرب لهم مثلا في حقيقة هذه الحياة الدنيا. قال: هذه المزبلة، هذه هي دنياكم التي تحرصون عليها وتبكون عليها. هذا موقف. وله موقف آخر عن أبي عمران الجوني أو الجوني. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: لنحن أعلم بلين الطعام من كثير من آكليه، ولكن ندعه ليوم. قول ربنا سبحانه وتعالى: يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت، وتضع كل ذات حمل حملها، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. وقد قال عمر رضي الله عنه وأرضاه: نظرت في هذا الأمر فجعلت إن أردت الدنيا أضر في الآخرة أو بالآخرة، وإن أردت الآخرة أضر بالدنيا، فإذا كان الأمر هكذا فأضر بالفانية. إذا كان لا بد أن يضر أحد الاثنتين، إما الدنيا وإما الآخرة، فإذا قراري أن أضر بالتي تفنى، بالتي ليست خالدة. وشتان بين الدنيا لا تساوي عند الله جناح بعوضة، وبين آخرة يعيش فيها العبد خالدا مخلدا، إما في جنة من جنان النعيم التي خلقها الله سبحانه وتعالى، وإما والعياذ بالله في جهنم. فأيهما الفانية؟ الدنيا التي لا تساوي عند الله شيئا اختارها ليضر بها سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه. خطب رضي الله عنه وأرضاه مرة بالناس، وهو كان خليفة في ذلك الوقت،
وعليه إزار فيه 12 رقعة، وأبطأ على الناس يوم الجمعة، ثم خرج، حان وقت صلاة الجمعة فتأخر، فبعد أن تأخر خرج فاعتذر إليهم في احتباسه وقال: إنما حبسني غسل ثوبي هذا، كان يغسل ولم يكن له ثوب غير هذا الثوب الذي يرتديه في خلافته. دخلت عليه مرة حفصة أم المؤمنين رضي الله عنه وأرضاها، زوجة رسول الله صلى الله عليه وسلم وبنت سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه، وقد رأت ما هو فيه من شدة العيش والزهد الظاهر عليه الجلي الواضح، فقالت: إن الله أكثر من الخير وأوسع عليك من الرزق. هي تخاطب أباها: إن الله أكثر من الرزق أو أكثر من الخير وأوسع عليك من الرزق، فلو أكلت طعاما أطيب من ذلك ولبست ثيابا ألين من ثوبك. قال: سأخصمك إلى نفسك، أي سأجعلك أنت التي تحكمين. فذكر أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم وما كان يلقى صلى الله عليه وسلم من شدة العيش، فلم يزل يذكرها برسول الله صلى الله عليه وسلم وما كان عليه، وكانت هي معه تبكي معه حتى أبكاها رضي الله عنه وأرضاه. ثم قال: إنه كان لي صاحبان سلكا طريقا، فإن سلكت الشديد لعلي أن أدرك معهما عيشهما الرخي. يقصد صاحباه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وسيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. يقول سيدنا سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه وأرضاه: والله ما كان عمر بن الخطاب بأقدمنا هجرة وقد عرفت بأي شيء فضلنا، كان أزهدنا في الدنيا رضي الله عنه وأرضاه. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كان من صفاته رضي الله عنه وأرضاه أيضا أنه كان ورعا شديد الورع. عن عبد الرحمن بن نجيح أو نجيح قال: نزلت على عمر رضي الله عنه وأرضاه، فكانت له ناقة يحلبها، فانطلق غلامه ذات يوم فسقاه لبنا أنكره، فقال: ويحك، من أين هذا اللبن؟ أو من أين لك هذا اللبن؟ قال: يا أمير المؤمنين، إن الناقة فلت عليها ولدها فشربها، فخليت لك ناقة من مال الله. يقصد الناقة التي عندك يا أمير المؤمنين قد شرب ولدها الحليب فلم يبق فيه حليب، فأخذت من ناقة بيت مال المسلمين، أخذت حليبا وجئت به إليك. فقال: ويحك، تسقيني نارا وأستحل ذلك اللبن من بعض الناس؟ فقيل: هو لك حلال يا أمير المؤمنين، هو لك حلال يا أمير المؤمنين، وحتى لحمها، يعني أمام الناس. ما الذي حصل؟ بعد أن أعطاه هذا الحليب وقف فخرج أمام الناس يقول: أيها الناس، إن فلانا من الغلمان قد فعل معي هكذا وأخذ من ناقة حليبها، فهل تسمحون لي بهذا اللبن أن أشربه؟ هل هو حل لي خارج منكم ورضيتم به لي؟ فأباحوا، قالوا: هو حلال لك وحتى لحم الناقة نفسه يا أمير المؤمنين. وقد بلغ به الورع رضي الله عنه وأرضاه فيما يحق له ولا يحق، يعني فيما حق له أن يأخذ منه وفيما لا حق له أن يأخذ منه. مرض يوما فوصفوا له العسل دواء، وكان في بيت المال عسل جيء به من بعض البلاد المفتوحة، فلم يتداوى بالعسل رضي الله عنه وارضاه كما نصحه الأطباء، حتى جمع الناس وصعد المنبر واستأذن الناس، قال: إن أذنتم لي وإلا فهو علي حرام. فبكى الناس حينما سمعوا كلامه إشفاقا عليه وهم يرون حاله ومرضه، ثم بعد ذلك يصعد على المنبر لكي يستأذنهم بقليل من العسل. قال: فبكى الناس إشفاقا عليه وأذنوا له جميعا، ومضى بعضهم يقول لبعض: لله درك يا عمر، لقد أتعبت الخلفاء من بعدك.
من شدة ورعه رضي الله عنه وأرضاه. ثم بعد هذا ليس الورع فقط هو من صفاته الحميدة، وإنما كان أيضا متواضعا. لنا بذلك حديث عن عبد الله بن عباس قال: كان للعباس مزراب أو مزاب على طريق عمر، فلبس عمر ثيابه يوم الجمعة، وقد كان ذبح للعباس فرخان، فلما وافى المزراب صب ماء بدم الفرخين فأصاب عمر، فأمر عمر بقلع المزاب. هذا المزاب الذي كان يسقط من فوق دار سيدنا العباس أمر بقلعه، لأنه آذاه ويؤذي الناس الذين يمرون. فأمر عمر بقلعه، ثم رجع عمر فطرح ثيابه ولبس ثيابا غير ثيابه، ثم جاء فصلى بالناس، فأتاه العباس فقال لسيدنا عمر سيدنا العباس: والله إنه للموضع الذي وضعه رسول الله صلى الله عليه وسلم، هذا المزاب هو الذي وضعه رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال عمر للعباس: وأنا أعزم عليك لما صعدت على ظهري حتى تضعه في الموضع الذي وضعه فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا أرضى حتى أذهب معك فتصعد على ظهري وتضع المزاب مكانه الذي كان وضعه فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: ففعل ذلك العباس. هذا من شدة تواضعه أيضا. وعن عروة بن الزبير رضي الله عنهما قال: رأيت عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه على عاتقه قربة ماء أو قربة ماء، فقلت: يا أمير المؤمنين، لا ينبغي لك ذلك، يعني أنت أمير المؤمنين فكيف تحمل قربة؟ عندنا خدم أو عبيد. فقال: لما أتاني الوفود سامعين مطيعين، ويقول سيدنا عمر: لما جاءتني الوفود من البلاد المفتوحة يسمعون ويطيعون، دخلت نفسي نخوة فأردت أن أكسرها. جاء بقربة ماء فعبأها وحملها وأخذها إلى بيته رضي الله عنه وأرضاه. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. ثم بعد هذا أحبتي نأتي للحديث عن حياته مع أسرته. كيف كانت حياة سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه مع أسرته في داخل أسرته؟ يقول عبد الله ابن سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه: اشتريت إبلا أنجعتها الحمى، يعني جعلتها ترعى في الحمى في أراضي المسلمين، فلما سمنت قدمت بها. قال: فدخل عمر السوق فرأى إبلا سمانا، فقال: لمن هذه الإبل؟ فقيل: لعبد الله بن عمر، لابنك يعني. قال: فجعل يقول: يا عبد الله بن عمر، بخ بخ ابن أمير المؤمنين. قال: ما هذه الإبل؟ قال: قلت: إبل اشتريت، يقول ابن عمر: إبل اشتريتها وبعثت بها إلى الحمى أبتغي ما يبتغي المسلمون. فقال: فيقولون ارعوا إبل ابن أمير المؤمنين، اسقوا إبل ابن أمير المؤمنين. يا عبد الله بن عمر، اغدو إلى رأس مالك واجعل باقيه في بيت مال المسلمين، ليس لك ربح في هذه الإبل، لأن هذه الإبل عندما كانت مع إبل المسلمين كانوا يقولون هذه إبل ابن أمير المؤمنين، اسقوها وارعوها واعتنوا بها، فإذا هي بذلك حرام عليك، خذها، ليس لك منها شيء إلا رأس مالك، وأما ما فضل منه فليس لك فيه شيء يوضع في بيت مال المسلمين. هكذا كانت حاله مع أهله، مع ابنه عبد الله. كان عمر رضي الله عنه وأرضاه يقسم المال ويفضل بين الناس على السابقة في الإسلام، من سبق في الإسلام أولا، والنسب أي الذي ينتسب إلى النبي صلى الله عليه وسلم. ففرض لأسامة بن زيد رضي الله عنه وأرضاه 4000، وفرض لعبد الله بن عمر الذي هو ابنه 3000. فجاء عبد الله بن عمر إلى أبيه فقال: يا أبتي، فرضت لأسامة ابن زيد 4000 وفرضت لي 3، فما كان لأبيه من الفضل ما لم يكن لك، وما كان له من الفضل ما لم يكن لي، يعني هو ليس أفضل مني ولا أبوه أفضل منك. فقال عمر:
إن أباه كان أحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من أبيك، وهو كان أحب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم منك، فلذلك هو فضلك. قدم صهر لعمر عليه فطلب أن يعطيه عمر من بيت المال، يعني طلب من عمر أن يعطيه شيئا من بيت المال المسلمين، فانتهره عمر وغضب منه صهره وقال: أردت أن ألقى الله ملكا خائنا؟ فلما كان بعد ذاك أعطاه من صلب ماله 10,000 درهم. لأنه تريدني أن أعطيك من بيت مال المسلمين؟ تريدني أن ألقى الله يوم القيامة ملكا خائنا؟ لا والله، خذ هذا من مالي أعطيك 10,000 درهم وامضي إلى ما أردت. هكذا كانت معاملته مع أولاده ومع أصهاراته بشكل عام رضي الله عنه وأرضاه. نأتي الآن للحديث عن الواجبات التي جعلها رضي الله عنه وأرضاه للولاة الذين كانوا تحت إمرته، حيث نص رضي الله عنه وأرضاه وأثر عنه أنه كان له أمورا وواجبات أقامها وفرضها على ولاته. إن من هذه الأمور 9 أمور، أولها أو أقل من 9 إقامة أمور الدين كنشر دين الإسلام بين الناس، وإقامة الصلاة، وحفظ الدين وأصوله، وبناء المساجد، وتيسير أمور الحج، وإقامة الحدود الشرعية. إذن إقامة دين الله سبحانه وتعالى. ثانيا تأمين الناس في بلادهم. كتب عمر رضي الله عنه وأرضاه إلى أبي موسى الأشعري رضي الله عنه وأرضاه: أخيفوا الفساق واجعلوهم يدا يدا ورجلا رجلا، يعني اضربوا عليهم على الفساق لكي يعيش الناس في أمان، لا يفجرون بين الناس. ثالثا الجهاد في سبيل الله. الواجب على الولاة حينما يحزب الأمر لقتال المشركين أو قتال أو خروجا في سبيل الله أن يلبوا مع الناس نداء الجهاد. رابعا بذل الجهد في تأمين الأرزاق للناس، هذا واجب الوالي، أن يسعى في أن يؤمن أرزاق العباد الذين هم تحت رعايته. قال عمر رضي الله عنه وأرضاه: إن سلمني الله لأدعن أرامل العراق وهن لا يحتجن إلى أحد بعدي، إن أطال الله يعني في عمري. خامسا مشاورة أهل الرأي في ولايته وإكرام وجوه الناس، هذا واجب الولاة أيضا، يعني أن يشاور أهل الرأي في كل بلد هو فيها، وإكرام وجوه الناس الذين هم وجهاء البلد الذي يقطن فيه. سادسا وأخيرا مراعاة الأحوال الاجتماعية لسكان الولاية. كان الوفد إذا قدموا على عمر رضي الله عنه وأرضاه سألهم عن أميرهم فيقولون خيرا، فيقول: هل يعود مرضاكم؟ فيقولون نعم. فيقول: هل يعود العبد؟ يعني يزور حتى العبيد؟ فيقولون نعم. فيقول: كيف صنيعه مع الضعيف، يعني الرجل الضعيف الذي ليس له أحد، كيف يجلس على بابه؟ فإن قالوا لخصلة منها لا عزله، إذا كان فيه واحدة من الخصال التي لا يرتضيها عمر من الورع والشدة والتقوى كان يعزله مباشرة. آخر شيء كان له دعاء في آخر حجة له سنة 23. يروي هذا الدعاء سعيد بن المسيب يقول أن عمر رضي الله عنه وأرضاه لما نفر من منى أناخ بالأبطح فكوم كومة من بطحاء فألقى عليها ثوبه ثم استلقى عليها ورفع يديه إلى السماء فقال: اللهم كبرت سني وضعفت قوتي وانتشرت رعيتي، اللهم كبرت سني وضعفت قوتي وانتشرت رعيتي فاقبضني غير مضيع ولا مفرط. ثم قدم المدينة بعدها، وكانت هذه آخر حجة له رضي الله عنه وأرضاه. لم يكن هذا فقط دعاؤه، بل كان يدعو بالشهادة أن يموت شهيدا. عن زيد بن أسلم عن أبيه عن عمر رضي الله عنه وأرضاه قال: كان يقول عمر:
اللهم ارزقني شهادة في سبيلك، اللهم ارزقني شهادة في سبيلك، واجعل موتي في بلد نبيك. وجاء في رواية اللهم قتلا في سبيلك ووفاة في بلد نبيك. فقال عمر رضي الله عنه وأن يكون، فقال عمر يعني وأن له والله أعلم سيدنا عمرو بن العاص أن يكون ذلك؟ فقال عمر رضي الله عنه وأرضاه يأتي به الله إن شاء سبحانه، سيكون ذلك. وحصل فعلا ذلك. خطب آخر جمعة في المدينة، أخبر عمر نفسه المسلمين عن رؤيا رآها وعبرها لهم. قال في نفس الخطبة إني رأيت رؤيا لا أراها إلا حضور أجلي، رأيت كأن ديكا نقرني نقرتين، وإن قوما يأمرونني أن أستخلف وأعين الخليفة من بعدي، وإن الله لم يكن ليضيع دينه ولا خلافته ولا الذي بعث به نبيه صلى الله عليه وسلم، فإن عجل بي أمر فالخلافة شورى بين هؤلاء الستة الذين توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو عنهم راض. عين 6 من الذين ترضى عنهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. حادثة قتله واستشهاده التي أجاب الله سبحانه وتعالى له فيها. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كيف كان استشهاده رضي الله عنه وارضاه؟ يقول أبو رافع رضي الله عنه كان أبو لؤلؤة المجوسي عبدا للمغيرة بن شعبة، وكان يصنع الأرحاء، وكان المغيرة يستغله كل يوم 4 دراهم، يعني يعطيه أجرة على كل يوم 4 دراهم. فقال أبو لؤلؤة لأمير المؤمنين عمر بعد أن لقيه: يا أمير المؤمنين، إن المغيرة قد أثقل علي غلتي، فكلمه أن يخفف عني. فقال عمر: اتق الله وأحسن إلى مولاك. ومن نية عمر أن يلقى المغيرة فيكلمه ويخفف عنه. فغضب العبد وقال: وسع كلهم عدله غيري؟ يعني عدلت مع كل الناس ولم تعدل عني؟ مع أن عمر أراد أن يكلم سيده. فأضمر أبو لؤلؤ على قتل عمر، فاصطنع خنجرا له رأسان وشحذه وسمه، ثم أتى به الهرمزان. فقال: كيف ترى هذا؟ قال: أرى أنك لا تضربه به أحدا إلا قتلته. قال: فتحين أبو لؤلؤة عمر فجاءه في صلاة الغداة صلاة الفجر حتى قام وراءه أو وراء عمر، وكان عمر إذا أقيمت الصلاة يتكلم يقول: أقيموا صفوفكم. فقال كما كان يقول، فلما كبر وجاءه أبو لؤلؤة وجأة في كتفه ووجأة في خاصرته، فسقط عمر رضي الله عنه وأرضاه. يقول عمرو بن ميمون رضي الله عنه وأرضاه رحمه الله: سمعته لما طعن يقول: وكان أمر الله قدرا مقدورا. هذا كان كلام عمر لما طعن. يقول أيضا عمرو بن ميمون: إني لقائم ما بيني وبينه إلا عبد الله بن عباس، بيني وبين عمر ما يوجد إلا عبد الله بن عباس. غداة أصيب، يعني يوم أصيب، وكان إذا مر بين الصفين قال: استووا، فإذا استووا تقدم فكبر، وربما قرأ سورة يوسف أو النحل أو نحو ذلك في الركعة الأولى حتى يجتمع الناس، فما هو إلا أن كبر. فسمعته يقول: قتلني أو أكلني، قتلني الكلب. وتناول عمر يد عبد الرحمن بن عوف فقدمه للصلاة بالناس، يعني لكي يليه في الصلاة ليتم الصلاة. فقد رأى الذي رأى،
وأما نواحي المسجد فإنهم لا يدرون، يعني الذين بعد في الصفوف التي بعد لا يعلمون ماذا حصل في الأمام، غير أنهم قد فقدوا صوت عمر، لم نعد نسمع قراءته، وهم يقولون سبحان الله سبحان الله، يظنون أنه أخطأ في الصلاة. فصلى بهم عبد الرحمن صلاة خفيفة، فلما انصرفوا قال عمر يا ابن عباس انظر من قتلني. فجال ساعة ثم جاء فقال غلام المغيرة أي أبو لؤلؤة الصنع؟ قال نعم. قال قاتله الله، لقد أمرت به معروفا، الحمد لله الذي لم يجعل منيتي بيد رجل يدعي الإسلام، أن قتلني رجل من غير المسلمين. فاحتمل إلى بيته رضي الله عنه وارضاه. يقول عمرو بن ميمون فانطلقنا معه وكأن الناس لم تصبهم مصيبة قبل يومئذ، فأتي بنبيذ فشربه فخرج من جوفه، يعني جعل يشرب النبيذ يخرج، ثم أتي بلبن فشربه فخرج من جرحه، من الجرح خاصرة التي كان في خاصرته، فعلموا أنه ميت. يقول فدخلنا عليه وجاء الناس فجعلوا يجثون عليه يجلسون حوله، وقال يا عبد الله بن عمر انظر ما علي من الدين، وانطلق إلى عائشة أم المؤمنين فقل لها يقرأ عليك عمر السلام، ولا تقل أمير المؤمنين فإني لست اليوم بأمير لكم، أقول يستأذن عمر أن يبقى مع صاحبيه. استأذن رضي الله عنه وأرضاه من السيدة عائشة أن يدفن مع صاحبيه، مع سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومع سيدنا أبي بكر. قال فسلم عبد الله بن عمر على أم المؤمنين عائشة واستأذن ثم دخل عليها فوجدها قاعدة تبكي، فقال يقرأ عليك عمر بن الخطاب السلام ويستأذن أن يدفن مع صاحبيه. فقالت أم المؤمنين كنت أريده لنفسي ولأؤثرنه اليوم به على نفسي. فلما أقبل قيل هذا عبد الله بن عمر قد جاء، فقال عمر ارفعوني، فأسنده رجل إليه فقال ما لديك؟ فقال ابن عمر الذي تحب يا أمير المؤمنين. أذنت، فقال الحمد لله ما كان من شيء أهم إلي من ذلك، فإذا أنا قضيت فاحملني ثم سلم، احملني إليها ثم سلم عليها، فقل ثم مرة أخرى يستأذن عمر ابن الخطاب فإن أذن لي فأدخلوني وإن ردتني ردوني إلى مقابر المسلمين. هو خشي أن تكون وافقت لأنها استحت منه بما أنه حي. قال فلما قبض خرجنا به فانطلقنا نمشي، فسلم عبد الله بن عمر على سيدة أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، قال يستأذن عمر بن الخطاب، فقالت عائشة أدخلوه، فأدخل فوضع هنالك مع صاحبيه. قال ابن عباس رضي الله عنهما إن عمر رضي الله عنه طعن في السحر طعنه أبو لؤلؤة غلام المغيرة بن شعبة وكان مجوسيا. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد هذا أحبتي، وقبل أن يتوفى سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه حدد الستة الذين رضي عنهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ليجعل الأمر موكلا إليهم في الشورى يتشاورون فيما بينهم، فيخرج واحد منهم يحكم أمور المسلمين، ولم يعينه سيدنا عمر، أراد أن يكون الأمر شورى فيما بين المسلمين. وهؤلاء الستة هم سيدنا عثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعبد الرحمن بن عوف وسعد بن أبي وقاص والزبير بن عوام وطلحة بن عبيد الله رضي الله عنهم جميعا، أن يكون الخليفة من بعده واحدة من هؤلاء الستة الذين رضي الله عنهم ورضي عنهم رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكتب رضي الله عنه وأرضاه وصية يوصي بها الخليفة الذي سيكون بعده،
أيا كان هذا الخليفة، فقال فيها: أوصيك بتقوى الله وحده لا شريك له، وأوصيك بالمهاجرين خيرا أن تعرف لهم سابقتهم، وأوصيك بالأنصار خيرا فاقبل من محسنهم وتجاوز عن مسيئهم، وأوصيك بأهل الذمة خيرا أن تقاتل من ورائهم ولا تكلفهم فوق طاقتهم إذا أدوا ما عليهم للمؤمنين طوعا أو عن يد وهم صاغرون، وأوصيك بتقوى الله والحذر منه ومخافة مقته أن يطلع منك على ريبة، وأوصيك أن تخشى الله في الناس ولا تخشى الناس في الله، وأوصيك العدل في الرعية والتفرغ لحوائجهم وثغورك، ولا تؤثر غنيهم على فقيرهم، فإن في ذلك بإذن الله سلامة قلبك وحطا لوزرك وخيرا في عاقبة أمرك. حدوده ومعاصيه على قريب الناس وبعيدهم، ثم لا تأخذك في أحد الرأفة حتى تنتهك منه مثل جرمه، واجعل الناس عندك سواء، لا تبالي على من وجب الحق، ولا تأخذك في الله لومة لائم، ثم اركب الحق وخذ إليه الغمرات وكن واعظا لنفسك. وأناشدك الله إلا ترحمت على جماعة المسلمين وأجللت كبيرهم ورحمت صغيرهم ووقرت عالمهم، ولا تضربهم فيذلوا، ولا تستأثر عليهم بالفيء فتغضبهم، ولا تحرمهم عطاياهم عند محلها فتفقرهم، ولا تجمرهم في البعوث فينقطع نسلهم، ولا تجعل المال دولة بين الأغنياء منهم، ولا تغلق بابك دونهم فيأكل قويهم ضعيفهم. هذه وصيتي إليك، وأشهد الله عليك وأقرأ عليك السلام. كانت هذه وصية سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه للخليفة التي سيأتي من بعده. والله إذا أردنا أن نقف عند كلماتها لنا بها حديث خاص، إلا أن المجال لا يتسع والمقام لا يتسع لهذا، ويكفي بكلامه رضي الله عنه وأرضاه الذي التمسنا منه قمة الخوف من الله سبحانه وتعالى والتقوى والورع حتى بعد وفاته، وحرصه وخوفه على المسلمين وأمة المسلمين. هذا هو عمر، هذا هو أمير المؤمنين رضي الله عنه وأرضاه. نسأل الله تعالى أن يجمعنا معه يوم القيامة، ومع سيدنا أبي بكر الصديق، ومع الصحابة أجمعين بصحبة رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنان النعيم. إن الله سميع قريب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.